عودة إليكم بأسمائكم وبأسماء حضراتكم، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. شغل كالعادة، يعني كل دورة عندنا مشكل في الإصابة في الرباط الصليبي، يعني عندنا مشكل في الإصابة في الرباط الصليبي. كل دورة يجوا العياشة راحوا تاع يطاكليونا. وعليكم السلام صالومي. يجوا العياشة يطاكليونا ونتبليسا ونروحوا بسمانة. معليش، سمانة ورا سمانة نحلو لكم احنا les comptes بزيادة، والحمد لله عندنا الحسابات، كنا نحلو منين داك في الحسابات الاحتياطية، ولكن نعاود نولوا لكم كالعادة. مرحبا بكم. الصورة تاع أمير المؤمنين، الصورة تاع أمير المؤمنين، أنا ما فهمتش حاجة يا خوتي، هذا كيفاه مسمينو أمير المؤمنين؟ خزروا، راني حاط لكم لقط الدويرة باش الآخر تشوفوا، يعني est-ce que هذا صح من نيتهم يسموه أمير المؤمنين ولا غير sérieusement؟ والله أنا ما فهمتش. أنا في السمانة هذه كاع قاعد نشوف التصويرة هذه، في هذه السمانة كاع عيتك قاعد نشوف التصويرة هذه ونقول سبحان الله، أمير المؤمنين ضارب فيها سروال حايل يا خويا، ها سروال حايل وضارب فيها راكم تعرفوا البريري كالعادة. سبحان الله سبحان الله سبحان الله، البريري. على بالي باللي لقد تجوا لي لهنا ولا تقولوا لي امير المؤمنين شو رغم عند شو رغم ان فيكم يا خوتي. اعطونا التكبيس وبارطاجيو لنا ال live maximum، الله يرضى عليكم. والله العظيم اليوم فيها تدرازك حال، اليوم فيها ترياش هايل اليوم. شو كيما يقولوا عندكم ما تزهاو اليوم. والله غتوحشتكم يا العياش. شو حبيت نصارحكم دوك، والله غتوحشتكم، والله غتوحشتكم وتوحشت التخمام تاعكم، يعني والله غتوحشتكم. ونطلعكم اليوم العياشة، ما تدوخوش كاع، نطلعكم بالواحد. عندكم برك شوية طابور برك، شو ديروا شوية طابور في القص واللي طبع نطلعو. قلت لكم اللي طبع، اللي دير الطابور، اللي يدير طابور نطلعو. وعليكم السلام احمد. هيا قلت لكم خوتي مسميينو امير المؤمنين، سبحان الله. ولا غير صاريهم كيما هذاك. اش دوك نحكي لكم الحكاية تاع الجمل، ولا غير نحكي لكم الحكاية تاع الجمل. الجمل يا خوتي شغل يحب غير الاخر مولاه برك. الجمل يحب الاخر مولاه برك. علاه يحب مولاه الجمل؟ الجمل هيا قولوا لي علاه يحب مولاه. وعليكم السلام بن مهيدي خويا. الجمل النهار اللي يزيد يخلوه يريح شوية ومن بعد يغمضوا له عينيه، يغمضوا له عينيه، يجيبوا له جماعة كبيرة تضربوا هذاك الجمل، يجيبوا له جماعة كبيرة شغل 20 واحد كاع يضربوه، ومن بعد شغل بعد يعاودوا ينحوا له هذيك شغل العفسة اللي اذا دارها له لقطة على عينيه ويخلوه يشوف مولاه شغل باش يولي يخافوا، يعاودوا يغمضوا له على عينيه الجمل، يزيدوا واحد 20 واحد شغل يضرب فيه الضرب بالركله السقله منه، يعاودوا يحلوا له عينيه يشوف مولاه برك. هو الجمل قد داير في راسو الاخر باللي مولاه برك اللي راهو يضرب فيه، يولي خافو، يولي خاف مولاه برك. وواحد اخر اللي لقاه يدرز عليه، كذاك صار لهم العياشه، العياشه شو صار لهم كيما الجمل، مغمضين لهم عينيهم ويخافوا سيدهم. لا حول ولا قوة إلا بالله. شغل دوكا بيناتنا أني فاهمكم، هاني تشوفوا هكذا التصويرة تاعو وبالفيديو، شغل يعني هذه التصويرة أنا منحيها من الفيديو، مقطعها من الفيديو بالمهيدي.